السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم استغفر ربي، اش غنقول لكم؟ اليوم فيديو مغاير على الفيديوهات اللي كتشوفوا عندي في القناه. ما عرفت منين غنبدا لكم. المهم راه صورت لكم الفيديو في الصباح مع 4 ديال الصباح ولا 5 هذيك يمكن. المهم صورت لكم مع الاذان ديال هذاك، مع الاذان ديال الفجر. وحق الله البنات، دابا كندير لكم فيديو، عرفتش كنبان لكم، كندير لكم فيديو وما عرفتش كيفاش غنبدا. المهم استغفر الله. اوف. المهم كاين هنا واحد ال cadeau، وهادشي اللي كاين هنا غنعطيه لحسن، غنعطيه لراجلي حيت كيهمو بزاف وكيهمني حتى انا. عرفتي راه وريتو لكم في الصباح. المهم غنفتح معكم، والله ما عرفت واش نفرح ولا نحزن. المهم 1 2 3. حامل يا البنات، راه كامل كنترعد. المهم حامله. الا عاودت لكم l'histoire ديال هاد ال test ما عرفت واش غتيقوني ولا لا. المهم غنعاودهم لكم دابا قبل ما يجي راجلي، حيت بغيت نديرها ليه surprise. اي اي اي، مازال ما استوعبتش. كما قلت لكم بغينا نديرها ليه surprise. بالنسبة لل test هو اللي جابوا ليا البارح، قلت ليه شاكه، ولكن انا راه غير كنت بغيت ندير ليه ال prank. درت مع اختي تعطي لي واحد ستيلو حمر عندها باش انا تخرج ليا واحد الشرطة ونزيد الاخرى، فهمتوا؟ ونزيد الاخرى باش ندير ليه ال prank، نشوف ردة الفعل ديالو. وصدقت انا حامله بلا ما ندير ال prank. يلا الخير فيما اختاره الله، وحق الله العظيم الا تعولت ندير ال prank. وراه حتى بنت خالتي كتفرج فيا وعارفه، كنهضر معاها في الواتساب عارفه. قلت لها راه بغيت ندير ليه ال prank، قلت لها على حساب الحمل بغيت ندير ليه ال prank في واحد ال test كاين عندي ديال واحد فاميلتنا في واحد الشرطة، ولكن لقيته اش غنقول لكم، لقيته حالته حاله وباين واش قديم، عندي الشهور فاش حطيته في المجرة نسيته. ولكن ملي خديت هذا قسما بالله الا تعولت في ال prank وصدقت في الحقيقة في الدقيقة ديالها. ايوا المهم راجلي سولني في الصباح قال لي اش درتي كي طلع ال test؟ هو تيقني ملي قلت ليه انا شاكه، قلت ليه طلعت واحد الشرطة راه ما كاين والو. قال لي صافي مشى للخدمة، وما قلتهاش ليه. علاش؟ حيت ماشي بحال بنادم فاق ومشى للخدمة وبحال الا بنادم راجع، يعني الفيديو ما غاديش يدير فيه شي ردات فعل ولا، فهمتوا؟ داكشي علاش خليته دابا حتى يجي، غنحط التليفون غتشوفوا كلشي بعينيكم وغنشوفوا ردة الفعل ديالو. المهم اي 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 والله ما معوله عليها، ولكن انا كنحماق على الوليدات وربي رزقني بالذريه الصالحة، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. يا ربي ترزق اي محرومة. ومن هذا الفيديو كندعي مع صاحبتي يا ربي ترزقها الذرية الصالحة عما قريب. الله يرزق كل محرومة كتبغي الولاد وكتحماق عليهم، الله يرزقها الذرية الصالحة. والله ما معوله، ولكن سبحان الله سبحان مبدل الاحوال. صدقنا في واحد الحاجة، كنا بغينا ندير واحد الحاجة صدقنا في حاجة اخرى. كنت بغيت نلوح لكم ال prank، ساعة غنلوح لكم ردة فعل راجلي على قبل الحمل. يلا هادشي اللي كاين. المهم بغيت ندير لكم هاد المقدمة، راه واحد الفيديو صوبت لكم في الصباح اللي غنجرب ال test، والله صوبت لكم. ايوا هادشي اللي كاين. المهم فرحانة غير انا الوحم كيقتلني بزاف، كيعذبني. كنتمنى. اي كنتمنى هاد الوحم يجيني ساهل. دعيو معايا البنات، الله يعطيكم الخير والله يعطي لكم كل ما تمنيتو في خاطركم. دعيو معايا يجيني الوحم ساهل، حيت انا الوحم ديالي صعيب بزاف بزاف. المهم غتعيشوا معايا كاع المراحل ديال الحمل ديالي باذن الله. المهم انتم معايا، واي حاجة درناها بارطاجيها معكم. المهم راه حطيتو في هاد البواطه ديال الخشب، جبتها من صويره ملي مشيت عند صاحبتي، ها هي حطيتو فيها. كنتسناه دابا كاين في la salle، كنتسناه حتى يجي وعاد غنحط انا التليفون هكا ونقلبو لديك الجهة وعاد غتشوفوا ردة الفعل ديالو. سمعت شي موتور داز، قلت واش هو. المهم غتشوفوا كلشي بعينيكم، ودعيو معايا البنات، ربي ما دعيو معايا بالدعوات ديال الخير، الله يعطيكم الخير. وحق الله راه محتاجه للدعوات ديالكم، ولا يحقق لكم كاع الاحلام ديالكم. تهلاو في راسكم. المهم مليئة بالمشاعر يا اختي. ايوا المهم هادشي اللي كاين. هانتوما هيا غنتسناو دابا حسن تيجي وغنقلب الكاميرا باش تشوفوا ردة الفعل ديالو. غنقول ليه درت لك cadeau، غنوريه لك في الفيديو قدام المشاهدين. والله ما عارف واش حامله، راه حلفت لكم. هو عارف واش جاب test، ولكن عارف واش درت زعما خرجت غير واحد الشرطه، راه ما شافهاش، غير قلتها ليه في الصباح. المهم دابا نوريها ليه، يعلم الله واش غيقول لي درتي لي مقلب ولا. المهم اللي كاين تشوفوا. يلا طلعوا ليا في راسكم، peace ليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك كلشي بخير؟ المهم اليوم غنبارطاجي معكم ال test اللي درت على حسب الحمل. ناري راه في هاد اللحظات كان قلبي كيضرب بالجهد عباد الله، حيت ما توقعتش نهائيا. كنت بغيت ندير المقلب الراجلي، ساعة صدقت في الحقيقة في الدقيقه. المهم كما كتشوفوا انا كندير ال test وكاملي كنترعد كنقفقف. انا كنديرو لكم مع 4 ديال الصباح، راه دابا راه درت test شحال هادي. المهم يلا كتاب نحط لكم الفيديو حيت غير الظروف وصافا البنات. ايوا هادشي اللي كاين. هنا كنتسنى، انا قلت زعما راه غتطلع غير واحد الشرطه، ولكن ملي شفت زوج شرطات صافي تصدمت، عرفتو تصدمت ناري ما متيقاش، وحق الله ما تيقت راسي نهائيا. كنقول ويلي واش هادشي بصح ولا غير كنحلم، حيت فقت مع 4 ديال الصباح. ناري وحق الله الا في هاد اللحظات سبحان الله، في هاد اللحظات كان قلبي كيضرب بزاف، انا كنترعد، يديا كيترعدوا. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا لي ال like البنات، راه كتنساو اللايكات والكومونتيرات، وما تنساوش الدعاوي ديالكم راه كيفرحوني. والا شفت الفيديو طالع راه كنتشجع حتى انا وكنلوح لكم الفيديوهات. غير في المونتاج ديال هذا الفيديو حق الله الا تعذبت فيه عاد قديتو لكم. كما كتشوفوا راه هنا بانوا زوج خطوط، بانوا بزاف. ناري جاتني الصدمة ديك الساعة، جاتني البكيه والفرحه في نفس الوقت. فهاد اللحظات شفتو زوج خطوط، فهاد اللحظات صافي ناري كنترعد، تصدمت صافي، تصدمت هنايا، ما عرفت واش نفرح ولا نبكي ولا، تخلطوا عليا المشاعر. كنهزها كنوريها لكم، كنحطها كنهزها عاوتاني كنحطها، صافي تخلطوا عليا المشاعر هنايا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش اللايكات ديالكم، راه كنفرح ناري. شوفوا راه باينين الخطوط. هنا درت لكم الصوت ديالي زعما باش، حيت ديك الساعة راه ما كنهضرش، راه الا خليت لكم الصوت الحقيقي راه غير ساكته تصدمت، ولكن قلت زعما ندير لكم في نحيد داك الصوت وندير لكم الصوت ديالي. ايوا يلا تهلاو ليا فراسكم، ما تنساوش ال like. بسلام عليكم.